أول هاوتزر ذاتية الدفع عيار 155 ملم من عيار 52 في الخدمة النشطة، وهي المدفعية ذاتية الدفع عيار 155 ملم من طراز BZH 2000. يمكن القول بأن مدافع الهاوتزر ذاتية الدفع الألمانية BZH 2000 تحتل مزايا دبابات الفهود الألمانية ودبابات نمر الصيد، مكانة رائدة في العالم من حيث الأداء والقوة والتنقل والأتمتة وما إلى ذلك. مدافع الهاوتزر ذاتية الدفع BZH 2000 يبلغ طول جسمه 7.92 مترا وعرضه 3.58 مترا، ويبلغ ارتفاع الجسم 3.06 مترا، وله قدرة ممتازة على المناورة، ويعتمد بشكل أساسي على هيكل خزان المحطة الرئيسية من نوع ليوبارد. إذا كان رد الفعل تمت إضافة الدرع وهو 60 طناً أثقل من ليبرد شرطة 1E4، لذلك من أجل الحفاظ على التنقل تم استبدال مدافع الهاوتزر ذاتية الدفع BZH 2000 بمحرك AMT شرطة 881 كو شرطة 500 في وصلت القوة إلى 987 حصاناً. أقصى سرعة القيادة على الأطر مكن أن تصل إلى 60 كيلومتراً فيل الساعة، ومكن أن تصل سرعة على الأطر الوعرة إلى 45 كيلومتراً فيل الساعة، وهي مزودة ب3 خزانات وقود مكنها الأسفر لمسافة 420 كيلومتراً على الطريق، مما يضمن أن مدافع الهاوتزر ذاتية آل دفع BZH 2000 مكن أن تتعاون مع دبابة آل نمر عندما تكون في ساحة المعركة. في الوقت نفسه بصفتها مدافع هاوتزر ذاتية الدفع تقود اتجاه تطوير المدفعية، فإن BZH 2000 هي أيضاً بارزة للغاية في قوة النيران. هاوتزر ذاتية الدفع BZH 2000 هي أول هاوتزر ذاتية الدفع يتم استخدامها 155 ملم و52 مرة العيار. تم تطوير مدفع هاوتزر عيار 39. تمت زيادة سعة غرفة الاحتراق من 18.8 لترا من ليفرتش شرطة 70 إلى 23 لترا. وفي الوقت نفسه تم تجهيز فوهة البندقية أيضاً بفرامل مشقوقة لزيادة السرعة الأولية وتقليل درجة توهج الكمامة. من حيث الأتمتة فإن مدافع الهاوتزر ذاتية الدفع BZH 2000 هي أيضاً لا مثيل لها، فهي مجهزة بنظام تحميل أوتوماتيكي بالكامل ونظام إدارة الذخيرة. يمتد النظام من المجلة في منتصف الجسم إلى الجزء الخلفي من المدافع. إعداد الصمات وتحميل القذائف آلياً بالكامل. نظام التحميل الأوتوماتيكي من إنتاج نقطة موك يتم تحميل البندقية عندما تكون البندقية بزاوية ارتفاع. يمكنها التعامل مع 60 طلقة من ذخيرة عيار 155 ملم. عند تجديد الذخيرة يمكن فتح باب حجرة القنابل في الجزء الخلفي من جسم المدافع ووضع القذائف في النقطة الثابتة لباب الفتحة، وبعد ذلك سيرسل نظام توصيل قذيفة مدافع الهاوتزر ذاتية الدفع BZH 2000 القذائف تلقائيا إلى حجرة القنابل ووضعها منهما في ما وقف. عندما تطلق مدافع الهاوتزر ذاتية الدفع BZH 2000 مدافع الهاوتزر يمكن أن توفر 3 جولات من الذخيرة في غضون 10 ثوان أو معدل إطلاق مستمر يبلغ 8 جولات في الدقيقة تتجاوز القذيفة المتفجرة المستخدمة 40 كيلومتراً. وبالطبع فإن أهم ما يميز مدافع الهاوتزر ذاتية الدفع BZH 2000 هو نظام التحكم في النيران. إنه مزود بنظام تحديد المواقع العالمي ونظام الملاحة بالقصور الذاتي، والذي يمكنه تحديد الاتجاه أثناء الحركة، ثم استقبال المعلومات المستهدفة من خلال رابط البيانات الرقمية، والتعاون مع الكمبيوتر الموجود على متن الطائرة لحساب المعلومات ومناثم إجراء دقيق. الشيء الأكثر أهمية هو أن مدافع الهاوتزر ذاتية الدفع BZH 2000 لديها أيضاً القدرة على ضرب عدة قذائف في نفس الوقت. يمكن أن تعطي ضربة قوية لنفس الهدف في طلقة واحدة، ولكن تسليم نفس الشيء إلى M109E3G الأمر سيستغرق أكثر من 11 دقيقة. يتم تتميز بدقة عالية وقدرة قوية على المناورة، بحيث تكون ذاتية الدفع BZH 2000 يمتلك تكتيك الاقتال والركض تحت فرضية إطلاق نار على يد دقاء نصف الطر خطأ بلغ 246 متراً فقط على مسافة 35 كيلومتراً. سلاح الدفاع عن النفس لمدافع الهاوتزر ذاتية الدفع BZH 2000 هو TMG شرطة مدفع رشاش عيار 37.62 ملم. وبالنظر إلى تهديد أنواع مختلفة من الأسلحة للمدفعية في الحرب الحديثة، فإن دفاع مدافع الهاوتزر ذاتية الدفع BZH 2000 لديه تدبير حماية شاملة.
يمكن لدرع البرج مقاومة النيران المباشرة لشظايا القذائف والمدافع الرشاشة عيار 14.5 ملم، ويمكن تجهيز الجسم والجزء العلوي من البرج بدرع تفاعلي للدفاع الفعال عن الذخيرة العلوية. الجدير بالذكر أن مدافع الهاوتزر ذاتية الدفع BZH-2000 حققت أقصى درجات الحماية للأفراد، حيث تم تخزين ذخيرتها في مؤخرة البرج معزولة عن الأفراد في قمرة القيادة، وهناك فتحة معززة في المنتصف للحماية. ومدافع الهاوتزر ذاتية الدفاع BZH-2000 المزودة أيضا بالتفجير. يمكن للوحة توجيه القوة التفجيرية إلى خارج المدافع عندما تنفجر الذخيرة بسبب هجمات العدو. على جانبي مدافع الهاوتزر ذاتية الدفع BZH-2000 هناك أيضا مموجة جوانب جانبية مشابهة لخزان لإبرد واحد لحماية نظام التعليق من التعرض لشظايا من الذخيرة من أجل منع إصابة الأفراد. فإن مدافع الهاوتزر ذاتية الدفع BZH-2000 مزودة أيضا بنظم حماية نووي وبولوجي وكيميائي كامل للسيارة، جهاز إطفاء حريق أوتوماتيكي. من حيث الأداء يمكن لمدافع الهاوتزر ذاتية الدفع BZH-2000 إكمال المهمة، وهو ما يعادل مهمة 3 مدافع الهاوتزر ذاتية الدفع شرطة 109E3G في عصر تخفيض عدد الموظفين. أصبح هذا الأداء أكثر أهمية. في بحث وتطوير مدافع الهاوتزر ذاتية الدفع BZH-2000 كان الجيش الألماني مهما كان الثمن. في أكتوبر 1986 اقترحت ألمانيا خطة البحث BZH-2000 ووقعت عقد بحث وإنتاج تجريبي بقيمة 180 مليون علامة مع ويكمان ورينميلتيلد في العام التالي. يطلب الجيش الألماني أن يصل الحد الأقصى لمدى هذه المدفعية الجديدة إلى 40 كيلومترا، ويحتاج إلى اعتماد نظام متطور للتحكم في الحرائق ونظام ملاحة ونظام تحميل آلي. ويمكن القول إن المتطلبات صارمة للغاية عند استخدامها بفعالية في إطار البيئة النووية واليوكيميائية وغيرها من الظروف القاسية، ما هو غير متوقع أن بعد بضع سنوات كل هذه المطالب قد تحققت. في عام 1991 أنتجت شركة وإكمن 4 نماذج أولية من المدفعية، والتي تم تسليمها إلى الجيش الألماني لاختبار شامل لمدة 4 سنوات. وفيما يتعلق باختبار نظام المدفعية، أجرى الجيش الألماني مشاريع مثل تشغيل المدفعية وإطلاق النار والأتمتة وهجوم النبض الكهرومغناطيسي. تم إجراء اختبارات صارمة. من حيث اختبارات التكيف البيئي والمناخي، اختار الجيش الألماني المناطق المتجمدة في كندا للاختبار في الشتاء والمناطق الاستوائية بالقرب من خط الاستواء في اليمن في الصيف لاختبار BZH-2000 دفعة قدرة الهاوتزر على التكيف مع المناخ القاسية. من حيث التنقل، اختار الجيش الألماني سفر أكثر من 20,000 كيلومتر على تضاريس مختلفة، بما في ذلك النقل المستمر لمسافات طويلة. عند اختبار المدفعية، أطلق الجيش الألماني 8200 قذيفة مدفعية. أصبحت مدافع الهاوتزر ذاتية الدفع BZH-2000 من الدرجة الأولى في العالم. بالطبع من الناحية الموضوعية، فإن البيانات الورقية لدى الصليبيين التابعين للجيش الأمريكي هي في الواقع أكثر قوة، فهي تتفوق على مدافع الهاوتزر ذاتية الدفع BZH-2000 في بيانات مختلفة، لا سيما النطاق وللتنقل جيد جدأ، لكن لصليبيين تستخدم الكثير من التكنولوجيا المتقدمة، وصلت التكلفة إلى رقم مرعب للغاية. لذلك ألغى الجيش الأمريكي هذا المشروع في عام 2002. بعد كل شيء، منذ تفكك الاتحاد السوفيتي، تعتقد الولايات المتحدة أن سلسلة M109 كافية. حتى الآن قد تكون سلسلة M109 بعيدة بعض الشيء عن القضاء عليها في ساحة المعركة. وقد أدى هذا أيضا إلى تخلف الولايات المتحدة عن الجيش الألماني من حيث الدبابات. ومن الجدير بالذكر أن المركز الأول الحالي في المانيا لم تعد مدفعية الدفع هي مدفعية BZH-2000، ولكن مدافع هاوتزر ذاتية الدفع GM للجيش الألماني.